في بالقرآن آية كريمة حيرت المفسرين. الآية: وإن يوماً عند ربك كألف سنة مما تعدون. والعرب تعد السنة القمرية. في مؤتمر الإعجاز الخامس الذي عقد في موسكو ألقيت محاضرة تزيد عن 80 صفحة، عندي أصلها، تؤكد أن هذه الآية التي حار الناس في فهمها تنطوي فيها أحدث نظرية جاء بها أينشتاين، نظرية النسبية التي بدلت مفاهيم الفيزياء في العالم. هذه النظرية أكدت أن السرعة المطلقة في الكون هي سرعة الضوء. فلذلك وجد أن القمر يدور دورة حول الأرض كل شهر. نحن لو أخذنا مركز الأرض ومركز القمر وصلنا بينهما بخط، هذا الخط هو نصف قطر الدائرة التي هي مسار القمر حول الأرض. نعرف هذا نصف القطر من نصف قطر الأرض مع نصف قطر القمر مع المسافة بين الأرض والقمر. طالب السابع يحسب هذه المسافة، هذا نصف القطر ضرب 2 القطر ضرب البي 3.14 المحيط. أيضا بحساب بسيط نحسب كم محيط هذه الدائرة التي هي مسار القمر حول الأرض. في 12 شهراً ضرب 12، في 1000 عام ضرب 1000. نحن معنا رقم كبير جداً هو المسافة التي يقطعها القمر في رحلته حول الأرض في 1000 عام. وإن يوماً عند ربك كألف سنة مما تعدون. حينما نأخذ هذا الرقم الكبير، المسافة التي يقطعها القمر في رحلته حول الأرض في 1000 عام ضرب 12 ضرب 1000، هذا الرقم لو قسمناه على ثواني اليوم لكانت المفاجأة الصاعقة. الجواب سرعة الضوء. الدقيقة 299,652 كيلومتر بالثانية. من تقسيم المسافة التي يقطعها القمر في رحلته حول الأرض في 1000 عام على ثواني اليوم تكون سرعة الضوء. لذلك وإن يوماً عند ربك كألف سنة مما تعدون، يعني ما يقطعه القمر في رحلته حول الأرض في 1000 عام يقطعه الضوء في يوم واحد. يا سبحان الله. اكتشفت سرعة الضوء الدقيقة. نحن نقول 300,000 كيلومتر، هذه سرعة تقريبية، أما الدقيقة 299,652 كيلومتر. فلذلك نظرية أينشتاين التي قلبت مفاهيم الفيزياء مدرجة في آية لا تزيد عن سطر واحد. هذا من إعجاز القرآن الكريم. هذا من أدلة أن هذا القرآن كلام الله، وأن هذا القرآن يؤكد أن الذي خلق الأكوان هو الذي أنزله.